يتعاركون حتى هنا. يلا. ليش هو شنو السالفة؟ بس قولوا لي شنو السالفة؟ ده نلعب ايه على حب الله. ايه لا الا الخطة، سووا لي الخطة. هسه بلا خطه العبوا بلا خطه. غير لعبه هي. لك الصافي عمو راح ينجلد. يلا انتوا العبوا هسه game. تصريح من هسه 5-0. 5-0 يقول. انت ايش قلت؟ ايش قد تقول؟ انا رجال متواضع افوز 2-1 1-0 افوز. 5-0. مال 5 تدري هو حماوه. صور مرة ثانية. هو حماوه يعني. يلا دوس مستحيل. يلا خلينا نشوف يلا. داير. لا عاد احسب هسه دقيقة، انت شنو اختاريت؟ ريال لو ريال مدريد. ريال. الله ابو جاين. ابو جاين بس تركض، شنو السالفة؟ والجول. لا ولا والله جول واحد شفته؟ لحظة لحظة، يمكن offside. لحظة تراني صدفة صورت. الود ماذا تقول على الجول الاول؟ بس والله حلو ترى. oh my God، عاد لازم تشد حيلك والله رايد. تعال لك الصافي. يلا يابا ايش قلنا؟ طبعا المباراة بيها تشنج شوية بين لا هاي جديد، هاي كل ما اصور يقوم. والله والله صدفة والله العظيم. هذا اثنين محظوظ. جاي جاي محظوظة والله بالصدفة صورت. ابو جاي يغير مكانه بس شوف. اقول لك بس ابو الودش ليش هيجي؟ انا برشلونة ترى. ها؟ انا برشلونة. انت برشلونة؟ لا شنو حكي انت ريال. همينه جول. لا هو يروح. هذا كف الحارس يريد يروح يلب الجول. ها يلا بس باتجاه باتجاه. هاي باص باص هاي باص باص. اسمع الجول باع باع. هاي اربعة. لا ليش كان نشوفه بس سهلة والله. اكو مشكلة باليده؟ لا اليد اليد PES، انا العب PES. ترى هو نفس الشيء سوينا حتى مربع. تعال هسه نريد جول شرف. نعم على الصفر انا اليوم والله. طيب برشلونة. my God اي جني والكل ما صور يقف. لا يخلص الشوط الاول تصير من هاي الصفحة. يوقف بس دقيقة 5 جواله. الله شو المصيبة؟ انا PES العب. جايك. تعال تعال بالكمبات.